معكم الشيفة شيرين أماغا. صح. شيفة فرنسية لأني. صح. ومعكم الشيف أسامة مغوا. مغوا، منيح في، منيح في ولا ما كانت زبطت. شيف، عندكم شيفين فرنسيين اليوم رح يعملوا بازيلا ورز. يا عيني عليكي، أكلة سورية المفروض، صح؟ قلت لهم بازيلا ورز. ايه، قلت لهم قد ايه انت بتحب بازيلا ورز؟ كثير بحب هالأكلة وشيرين قوية جدا فيها. عنا لوز؟ ايه عنا لوز. متأكدة؟ ولو. ولو. سكر عنا، dessert فيه، باقي بس اللوز والشوز. بازيلا ورز. بازيلا ورز. قبل ما نعمل بازيلا ورز حابة أسألك كم سؤال عن ماشي يلا. بازيلا. اسأليني. okay، قد ايه بتحب بازيلا ورز؟ كثير. قد ايه من 1 ل 10 شو بتقيمه؟ 9.5. اوف. ايه. عالية جدا. طب شو ال10 من 10؟ أنا بعرف لازانيا. ايه. أيوة. بس اليوم ما رح نعمله لأنه لازانيا بتطول كثير. لازانيا أو okay، قررت أعمل معك اليوم بازيلا ورز. ماشي. بحيث إذا أنا مثلا تعبانة، إيه. أنت مشتهية على بازيلا ورز، بس صحيح. أنا تعبانة ما بقدر أعملها. okay. فأنت لازم تعملها. ماشي. ومنها هيك أنا كمان على فكرة أنا قوي يعني. بالمطبخ، ماشي حالي. إيه، كثير قوي والله. بالمطبخ. ماشي حالي. في فيديو عملت لازانيا لشيرين. كانت لسه ما كثير نزل. طيبة. بس ما نزل لسه. كانت كثير طيبة. بس ينزل بتشوفوه. okay، هلا حنبلش بالمقادير. ماشي، استنى، عم شو عم بدور تعمل؟ عم بدور على اللوز لانه عندي في لوز والله، في لوز. البازيلا بدون في مش لوز، اطلب في لوز. وين وين بدي اشوفه بعيني. ها؟ وين ما عم لاقي. هلا بطلع والله. بالله. والله بطلع. قولي والله. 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 والله في لوز، والله في. ما قلتي والله، ما قلتي والله. والله. ماشي، قلتي والله. واو. والله في لا عشان اطلب. في لوز والله، في لوز. ماشي. okay، فهلا رح نبلش بالمقادير. ماشي. اول شيء شو بدنا؟ رز اكيد. طبعا، فلهيك عندنا كاسة رز مغسول. مغسول غسلتيه؟ ومنقوع وخلص يعني، ها. هلا fresh كيف هيك. تغسلي؟ بالصابون وهيك ولا لا، بالمي؟ بس مي حبيبي، بس مي. ماشي، شكرا. فبنحطه على طرف. ماشي. عندنا كاسة رز، شو كمان بدنا؟ كاسة رز بتكفي؟ وكتير كمان. ماشي. يعني نحن شخصين. ماشي. كاسة رز ناكل صحنين. إيه، وبالعادة برجع بيزيد ماشي. لتاني يوم. تمام. فشو بدنا كمان؟ كاسة بازيلا. نص كاسة بازيلا. بازيليا. ايوه، نص كاسة. هلا اسمعوا، البازيلا ورز ما بدها مقادير، انا بعملها هيك عن ما شاء الله. على الماشي. على الماشي هيك. إيه. عم تمشي هيك. إيه. هيك، عشان هيك قصدي على الماشي، لان ايه إنه لا، بسهولة. انه يعني باي شيء. إنه هيك. إيه. فانا ما بدها مقادير، بس عم اعملها مشان اسامة هلا. ماشي. كاسة بازيلا قولي يا اخي باي ماشي. شيء، بس فضي شوي حسب ماشي. العين انت شوف. ماشي. شو كمان بدنا؟ لحمة مفرومة. بدنا لحمة مفرومة. مفرومة. okay، وهي جبت لك اياها low fat. low fat؟ low، لا، low low. Low، قليل الدسم يعني. قليل الدسم، low. Nice. Okay، كمان بدنا شو بدنا نقلي اللحمة؟ شو بدنا نقلي لحظة. اللحمة؟ هاد على بتذكر على ايامي. لا، هي بقري، هي كانت ماما هي تقول لي منيحة. وبابا انه هذا حتى أمك البقرة تقول لي. الحلوبة. أمك هي تقول لي بقرة حلوبة. انه هذا لا، انه ما بنكتر منه هذا. ايه، في الثاني اللي شو شو بسموه؟ اللي هيك صناعي. هاي البقرة الحلوبة، هاي طيبة. بس هي ما بنحط بنكتر معلقة. منها. لا، معلقة صغيرة. لا، معلقة. صغيرة. لا، معلقة. حجر شو بدك؟ خلص. معلقة. حجر صغيرة. كبيرة، بنحط معلقة واحدة. كبيرة. Okay؟ صح. لحتى نقلي اللحمة. شو بدنا بهارات؟ ملح وبهارات. ايوه. وبابريكا. لا، ملح بالله وفلفل وبابريكا. اسود. خلينا نحط بابريكا معها هي مشان هي تحتحت شوي. البازيلا ورز ما ما بدها شيء بتنحط ابدا، بابريكا يعني معها جدا مشان جدا تحتحت شوي. تحتحدها شوي. ايه شوي، الله يخليك. Okay، حط حد بيصير. ماشي، شكرا. يلا okay. شفتوا؟ So شفتوا اول الشيف مع شيء بعض؟ ايه، so عنا بالمطبخ مع الشيف طب شيرين. ليش ما شغلتي النار لسه؟ شغله؟ لا، هذا فرن بنشغله قبل بوقت. لا، المي ما بدك تحط مي مشان ما يخلص؟ نسينا مقدار كثير. لوز. كثير هي، لا مو لوز. زيت. ماجي. ماجي، بس ماجي، لحظة، ماجي وسمنة؟ لا، بحط شوي سمنة بس الماجي بنكه الرز، أنا ما باكل رز بدون ماجي، إذا ما فيها ماجي أنا ما باكلها. إذا بموت على الماجي بكل كل إذا اندومي بحط لها ماجي، ما في كله ماجي ما راح اجي. حلوة؟ حلوة. ماجي بعتوا لنا إيه، في إعلان بس الماجي جاهز. ما بنكتر. ايه كفو. يعني ماشي. أنا من قبل كنت كثير أكتر ماجي، هلا ما بكتر ماجي، هي. بحط كعب واحد. Okay. إنه هيك كعب واحد، لا مكعب. الطبخة مو كعب. كعب هذاك اللي عرفتيه هذاك الكعب تبع الدبكة. إيه. بنحط مكعب ماجي إيه. وبس. بس. هلا رح نبلش ب طلعت لك انا الطنجره. ماشي. رح نحط ملعقة، ملعقة، رح نحط معلقه سمنه. ماشي. و حنحط معلقه، وين نحطها؟ لا سمنه، سمنه، نسيت السمنة. نحطها بالسمنه ونحط السمنة بالمعلقه. وطلعت لك انا طنجره. بس ما لازم نشغلها اول؟ لا ما لا. شيف مشان الله ما لازم نشغلها. شيف اسامة. جد ما لازم نشغلها؟ لك هو الغاز، غاز هذا بس. مشان نحمي شوي. لا لحظة. كيف اشتغل؟ هيك. يلا. okay. بنحط معلقه سمنه. ماشي. صغيرة. صغيرة. okay هيك. كثير؟ قليل. جد؟ انه حط كتر يعني. ما بحب، شوفي. منيح هيك؟ بس ما بدنا نحط له زيت؟ انا بحط سمنه. ما بيتحط مع السمنة زيت؟ ما بعرف، ما بتفلسف يعني. ماشي. ماما قالت لي حطي سمنه بحط سمنه. بتذكر هالصوت، ماما كانت تسمع دائما هيك، تسمع بالمطبخ. كسروا. okay حطينا السمنة، حطينا السمنة، حطينا السمنة. اهم شيء شيف شيري انه نضل ال work station تبعنا نظيفة. إيه. Super clean. هيك قال لي شيف رمزي لما حضرت ماستر شيف رقم 12. خلصت. You know the cleanliness of the هي is my thing. Countertop? Yeah. Yeah. So what makes me special in the cooking industry انه حرقنا السمنة. انه انحرقت، لازم نحط يلا اللحمة. تعال، شو حنحط هلا؟ اللحم قبل الرز؟ لازم نقلي اللحمة. قبل الرز؟ ايه. ماشي يلا خلينا نقلي. بنقلي اللحمة. بس النار كأنه ليش وطيتها؟ ما وطيتها، بس الغاز تبعنا مشكلة. الغاز ايه تبعنا. لازم نقلي. حبيبي لا هدول بالغسيل مو يا ربي. فلازم هاي يا جماعة نقليها. شو رايكم شو مسويين؟ يعطيكم بدك العافية. تبهرها؟ ونسيو. ها؟ بدك. طبعا ببهر، بس عندنا مشكلة انه الاثنين مكتوب عليهم salt. ايه جبتها بالغلط اثنين salt. ها؟ حبيبي قلب بصي وبصي بص. انا بعرف، يعني مرة قال لي جوردن رامزي انه نملح ونبهر بالاخير. والله؟ هيك سمعت والله. مع البازلا ورز ما بتفرق. والله؟ ايه. معها كثير. يعني قبل بعد. ماشي. هي هو على الحالتين انا بحب. شو الكلمة اللي قلتيها هلا؟ هي عندنا لعبة انه مستحيل، ممنوع حدا يغلط بالكلام. شو قلتي من يومين؟ دقيت لك reel، شو كان؟ ايه في عندنا لعبة انه اذا مثلا عم نحكي بنقاش وانا حكيت كلمة غلط ممنوع احكي ل10 دقائق. بالسعودية كنا نسميها تكليجة. اسامة مرة كنا عم نحكي قام قال لي إيه خلص دقي لها reel. ما حكى نواشه قوية. ما حكى 10 دقائق. انا دائما بحكي كلمات غلط، so انا دائما عندي time out. شو قلتي هلا؟ هي شو حكيتي؟ هلا انا ممنوع احكي لمدة 10 دقائق. لا معلش معلش. اذا انت بتحكي شيء غلط ممنوع تحكي 10 دقائق. ماشي. لا دي كمان التصوير reel. ماشي ما نسيتي ها؟ ماشي. رح اكتب لكم اياهم list جماعة، مرة بالاسبوع بعد صلاة الجمعة احكي لكم كل شيء صار. انا دائما بقول شغلات، شو قلت؟ دائما بغلط. ما بتذكر. بعدين بنزل لكم اياهم notes. دائما دائما بقول شغلات غريبة. هي لونها ما عم يتغير. خليها بعدين بس تستوي شوي. شو بنعمل؟ شو بنعمل؟ بس تستوي شوي. ايه انه بنضيف بس عليها الرز مع مي. لا بنحط عليها البازيلا. البازيلياء. ايه البازيلياء. بعدين بس ينطبخوا كلهم مع بعض. حاسه عم احكي مع حالي. بعدين بس ينطبخوا مع بعض كلهم، شو بنعمل؟ بندوب ماجي بشوية مي سخنة، وبنحط على كاسة الرز كاستين مي. ليش ما نحط، ليش ما نحط الماجي جوا الرز مع المي؟ شو؟ ليش ما نحط الماجي مع المي والرز؟ لانه اذا بنحطه مكعب ما بيدوب. بس المي عم تسخن معه. ممكن ما يدوب، يعني ممكن يضل ممسك؟ ايه. متأكد؟ ايه. ما بتتذكر طلعت لك هالقد. وكنا سافرين نحن، ليش لحتى تفضحي الموضوع؟ كنا سافرين. مرة عملت قام طلعت له حبة باجي هالقد. أطيب أكلة بحياتي. okay هلا أنا بعمل هيك، بعمل هيك. عشان يشوفوا. هيك عشان كلها تتفرفر. ماشي. بس أنا بكتر. كتر بهار اكثر ها؟ ايوه سعد الله، روح قلبي. انت قللت. روح قلبي بهاراتي. على اللحمة بحط لك كثير. شكرا. انا عندي خناقه مع شيرين دائما على كمية البهار. لا دائما بحط له على اللحمة بكتر له. هي ما بتحط بهار، انا بحب البهار. خلص خليها. خلص خليها. ما بدي يحترق. ما بيحترق. معلين النار وما في زيت. شو لهيك انا بحط سمنه. شو؟ هيك انا كتري سمنه؟ لا انه يعني بحط معلقه كبيرة، انت حطيت نص معلقه كبيرة. هذا مو كويسة للصحة. اهم شيء الصحة. اي والله. نعم. اي والله. اي والله. شو بتحب كمان اكلات ثانية؟ بازيلا. بازيلا؟ بازيلا لازانيا. لعمل اللازانيا. والله قوي فنان صراحة. لعمل اللازانيا ولعمل الكولا، هدول الاثنين. انا بحب المريندا اطيب شيء. ال orange؟ ايه. ما بحبها. كازوزة. انا وصغير كنت بحبها. الان سنضع البازيلياء. سنضع القليل من البازيلياء. القليل لكن كله كله. انا شفتي انا شو اسمه طالب شاطر، اسمع على اخر الكلمة. ايه بس هدول بنخليهم مع بعض هيك يعني يتحلوا. يتحلوا؟ ممكن يتناغموا. يتناغموا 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 هي الكلمة. فخليهم هيك عم اغلي مي لحتى ندوب الماجي. so انا بحط هذا فيه اثنين، قلت لكم واحد ضحكت عليكم بس بحط اثنين. عم تستنى. عم تستنى. المي خلصت. انت تنتظر. نعم انا انتظر. شو اعمل بالمي؟ استنى هلا رح اخذ كاسة ورح ندوب الماجي. okay رح اخذ شيري انا حسب دوري هلا بسموني sous chef. ها؟ sous chef. انت ال sous chef؟ ايه مساعد شيف. ايه hi sous chef، I love you sous chef. نحن في بيئة عمل. نحن في بيئة العمل. غلط. Love you too chef. No. ان شاء الله ننطرد من الوظيفة. ممنوع اثناء العمل. اثناء. okay يلا. استنى. okay رح تعرف شو رح احرك. يلا. يلا حكي لنا اياها. يلا رح ندوب هلا الماجي. ماشي. لبين ما هدول يتناغموا. كل شيء عم يتناغم. كله يتناغم، حتى الماجي مع المية. شفت حركة الأمهات مسكتها من تحت. بطل نار. okay أنا شوي شوي بتلاقوا يعني حصير إنه مثلا حط إيدي بالمي لأشوف إذا غلت تمام. لا ليش؟ أمسك الطنجرة من تحت. ليش؟ ما بعرف، بحس كل ما أطبخ عندي قوة إني أتحمل الحرارة، عندي قوة إني أتحمل هدول الشغلات تبعت الأمهات. يلا مسكت هيك من تحت مع انه سخنة نار. okay دابت الماجي. شفتوا هلا على هاي بنضيف نحط كاستين مي من هدول على الرزات. بحط لك مي على هاي. ايه يلا مي باردة؟ انه ايه من فترة. هاي كاستين مي. فيك تضيف الرز. وين الرز؟ ها تبك. هاي الرز. هذه مسؤولية زايدة، بس زيادة. والمي؟ هاي المي. المي رح نحطها. ما نحطها مغلية؟ لا. ماشي. حط كاسة. يا سلام. so على كل كاسة رز بنحط كاستين مي. ايه. يلا. يلا. هيك خلصنا البازيليا؟ يلا. هاي هي بس البازيلا والرز فقط. بس شفت قد ايه سهلة؟ والله قوية. طيب واللوز؟ يعني عادي بتعملها بغمضة عين، غمض عينك واعملها. واللوز طيب؟ ها؟ واللوز، الله يخليك بدنا لوز. يلا. اللوز بالنسبة لي اللوز محل لوز طيب والله. والله اللوز، وين اللوز؟ so هلا متأكدة في لوز؟ ايه. so هلا بدنا نخلي كله يتناغم مع بعض. تناغم، ما لازم نغطيه؟ كله، ايه. ماشي. so بنحطها، أنا بالعادة بحطها على 9 على 8 أول شيء. بعدين بعد ب10 دقايق بوطيها لل6، شوي شوي تدريجيا بوطي تحتها لحتى تتناغم كلها مع بعض وتنشف. فنانة. okay خلصت الطبخة. شفلي هالرزات. اوه انا حركتها بس. سلام. شوفوا so انت قلت ما بتحبها كثير ناشفة. إيه، أنا فهي بحب يكون شوي فيها هيك لسه هيك. juicy طيبة. ايوه، واللوز جنبها. وايه، ولما تحرك تخلصها ايه. هيك بتحركها من طرف مشان الرز ما يتكسر الرزات. الله. ايه، بابا علمني دائما انه لما بدي احرك الرز بحركة هيك من طرف من تحت هيك وبقلبه. Yes، واللوز اللوز مشان الله شوفي. هون اللوز، عملت لك لوز. بسم الله الرحمن الرحيم. ما انا بعرف طعمتها طيبة، بس هي من تحت ايدين الشيف اسامة مغوى. قد ايه قوية، قد ايه قوية وقد ايه سهلة. بدي تعطيني انه قد ايه كانت سهلة وقد ايه انت كنت متوقعه. قوية جدا، بس توقع مو انا اللي سقوطها. مملح، ومملح غلط. بدها شوي ملح زيادة. كتر لها ملح، مع اني حطيت لك ملح فوق الصحن. هي من الماجي لازم نكتر ملح. بموت على قوية جدا الماجي. صراحة. بس كتير طيبة. فالمرة الجاية إذا أنا بكون تعبانة أسامة رح يعملنا بازيلا ورز. شو طيبة. قوي. العافية. يعطيك أنت العافية شيف أسامة مغوى، بعطيك Michelin star. يا سلام. cherry cherry star. اخذناه، شكرا. Fruit. احلى شيء أنا في بدي العالم. وحدة كمان.